ترجع ليك، وانا جنبك راضية ومرتاحة لكل ما فيك. سبت انا كل الدنيا عشانك، وهشاركك حضنك ومكانك، وبقولك يا حبيبي حياتي انا ملك ايديك. شوي قد ايه انت اليوم اسعد وحده بهال fans الكتار اللي عم يوقفوا لك؟ مبسوطة صراحة، انا مبسوطة كثير واسعد وحده. خبرينا شوي، الالبوم جمع بين الفرح والكره والحزن والحب والرومانسيه، كيف قدرتي جمعتي كل هالاحاسيس بالبوم واحد؟ هذا البوم متنوع، وانا يعني حسب بشو بتوفق بالاغاني، وكان في كثير مواضيع كثير متنوعة مثل ما قلت، فانبسطت انه جمعت كل هالاحاسيس بالبوم واحد. اخترت الاغنية اللي بدك تصوريها فيديو كليب؟ وحده رح صورها طبعا. واسم المخرج؟ لا بعد ما في. كانت موجودة ميرنا خياط، هل في تعامل مع بعض؟ ميرنا صديقتي وبحبها كثير، هيدا اللي بقدر اقوله هلا، وكل شيء معقول يعني، وكل شيء وارد بالنتيجة. ما عاش البدو.